قبل بداية المقطع جدا اشكركم على 30 مشاهدة خلال 3 ايام، والله ما ادري شلون اشكركم. السلام عليكم، شلونكم شباب، شو اخباركم؟ رجعت لكم فيديو جديد وحلقة جديدة ويا حسن ضيف الحلقة. واليوم server Crazy Craft، الحلقة الثانية، تجميع ال iron، رحلة كهفية وي حسن. نبلش مقطعنا بسم الله الرحمن الرحيم. سرق الحصان وهرب، بس راح ندمه بنهاية الحلقة. رايحين ندور على caving، طبعا هو جديد بال server فلازم نكرمه. اذا سألوني من لك الموارد، فاني تفاعلت كلش هواي بال server وحصلت قرية خاصة بيه وجمعت iron ودخلت caving. وتعرفون انا ساحب على القناة صار لي 3 ايام. مثل ما تشوفون هذا الشبح ما موجود ب Minecraft، بس احنا جبنا مودات. والله حسيته warden من قتلته. على العموم ندور على كهف ونرجع لكم، وحصلنا اقوى نزلة يمكن. طبعا راح اجمع ال iron واعطيه لحسن صاحبي، فقط ال diamond اخذه الي. الهروب الهروب. راح اصور لكم مقطع وشوفوا كل شيء. صندوق دم. يا هلا بال diamond. خلونا نصعد. وقرر حسن يجي وياي PvP، وانطيته كل ال iron اللي جمعته بالرحلة الكهفية، وراح اسوي محل الخبز. وكملنا المحل. سويت هاي الاعدادات حتى اتغلب عليها. ويلا حطلنا موسيقى للحماس وخلينا نبلبل. القوم تعبتني يا اخي، صار لي ساعة اركض وراك. وبس يا شباب، لهنا نكون وصلنا لنهاية هذا المقطع. اتمنى عجبكم، لا تنسى ال like والاشتراك وتفعيل زر التنبيهات. بس مع السلامة. Subscribe يا غليم.